مرحبا. صحيت الصبح ومالك حيل تروح على الشغل. بالعادة فورا بتقوم تلبس وبتروح بدون تفكير. بس اليوم مدري شو صاير لك، حسيت حالك تعبان ومو شبعان نوم. فكرة غسيل الوجه ولبس الملابس وركوب المواصلات صارت فجأة كأنها مهمة شاقة. كل شي فيك بيقلك طب ونام وما تخلي حدا يفيقك، لكن عقلك ما بيتركك بحالك وبصير أنبك لتقوم، لكن عضلاتك ما عم تتجاوب. بتقول لحالك خليني كمل نوم وقل لهم إني كنت مريض. بعدين بتتذكر إنه حتى المرض صار ذنب بهالأيام، وهون بيكون صار بينك وبين النوم مسافة، لا قادر تستمتع بالنوم ولا قادر تقوم. إذا حسيت إنه هالموقف مو غريب عليك، خليني خبرك إنه هذه كانت مقدمة وحدة من أعظم روايات الأدب بالقرن العشرين. رواية قصيرة ما بتتجاوز 100 صفحة بمختلف الترجمات، لكن كل كلمة فيها تنضح بالحكمة والعبرة. رواية المسخ للعبقري التشيكي فرانس كافكا. إذا جاهز لنغوص بأعماق هالرواية، جهز كاس المتة وخلينا نبلش. كافكا للي ما بيعرفه هو كاتب تشيكي من أصل يهودي، كتب باللغة الألمانية، ولد سنة 1883 ومات سنة 1924 بمرض السل وعمره تقريبا 40 سنة. كافكا بحد ذاته عبرة لكل شخص ما بيعرف قيمة حاله. كافكا مع كل هالعبقرية ما كان واعي بقيمة شغله ولا بموهبته، وكان دائما متردد بنشر أعماله. خلال حياته نشر عدة أعمال قصصية بتردد وقلق، من بين رواية المسخ اللي بين دياتنا. ورغم انه عاش بعدها شي 9 سنين كتب فيهم اكثر من رواية، لكن ما نشر ولا وحدة منهم. وقبل ما يموت وصى رفيقه انه يحرق كل اعماله بعد وفاته، لكن لحسن حظ الادب، حسن حظنا طبعا، رفيقه ما نفذ هالوصية ونشر اعماله. وصارت هالأعمال اللي بعدها غير مكتمل من أهم الأعمال الأدبية على مر العصور، وأدب كافكا اليوم يدرس في جميع أنحاء العالم. مشكلة كافكا بعدم الثقة بإمكانياته وأعماله، وما بيعرف إنه عبقري، فكر حاله شخص عادي. هي مشكلة حقيقية وموجودة عند كتار اليوم، خصوصا الأذكياء والموهوبين، هن اللي بيعانوا بشكل أساسي من هالموضوع. بيفتقدوا للثقة بأفكارهم وبيحسوا أحيانا بالخجل من التعبير عن ذاتهم. ليش؟ شو السبب؟ ببساطة لأنهم بيسعوا للكمال وبيكون عندهم وعي بأنهم مو كاملين، وبيخافوا يظهروا بمظهر غير لائق قدام الناس. بينما بتلاقي أصحاب التفكير السطحي تلاقيهم واثقين بنفسهم وشاطرين بتسويق حالهم، مع أنه ممكن ما يكون عندهم شيء مميز فعلا، لكنهم بيقدروا يروجوا لهالأفكار وكأنها عظيمة، وبتستغرب من وين بيجيبوا هالثقة. بس الواقع أنه هالتسويق بيشتغل لأنه الناس بتحب الواثق من حاله ومنتجاته وبتقتنع بقيمته بدون ما تحس. الشطارة بالتسويق هي اللي بتخلي بعض الأشخاص يحققوا نجاح حتى لو ما بتحس أنهم بيستحقوا. تعلم من تجربة كافكا واعتبر منها. إذا عندك شغف وعندك عمل أو مشروع حاسس أنه ممكن يكون قيم لكن ما عندك الثقة ومتردد، لا تخلي القلق يمنعك. بلش اشتغل وانشر. ممكن يكون عملك أهم بكتير مما تتوقع، وممكن يكون حالك مثل حال هالصورة. نرجع لرواية المسخ، ولازم نوه إنه هالحلقة فيها حرق شبه كامل لأحداث الرواية، لذلك اللي حابب يقراها بدون حرق يتوقف هون. الرواية الأصلية باللغة الألمانية بعنوان دي فافاندلونغ، والترجمة الصحيحة لها هي التحول، لكن ترجمها منير بعلبكة إلى المسخ، وأنا بشوفها ترجمة موحية بمعناها ومعبرة بالرواية أكثر من كلمة التحول. موجود منها عدة ترجمات عربية، لكن ما شعرت انه اسلوب الترجمة يناسبني، لذلك اضطريت اقرأ كل فقرة بكل الترجمات لحتى يوصلني المعنى الاقرب للصحة اللي اراده كافكا. كنت بتمنى لو اني منيح باللغة الالمانية لحتى استمتع بتذوق العبارات الاصلية لفرانس كافكا. بتدور احداث الرواية باوائل القرن العشرين، لكن يمكن تطبيقها على جميع العصور. الرواية بتحكي عن عائلة موجود شيء بيشبهها كتير بيناتنا. أب متقاعد عايش أكل ونوم وكرش، وأم مصابة بالربو فورا بتتعب من أي شغل ويدوب قادرة تتحرك، وبنت عمرها 17 سنة بتعرف تعزف على الكمان كهواية لكن ما بتشتغل شيء ومقضاي وقتها نوم وتسلاي. وعندهم خادمة لأعمال البيت. مستأجرين بيت كويس وبمنطقة جيدة، والمسؤول عن هالبيت اللي الكل فيه عاطلين عن العمل شاب اسمه غريغور سامسا. أبوه كان عنده محل تجاري، فلس من 5 سنين وقعد مديون، ومن وقتها صار سامسا يشتغل ليسد ديون أبوه ويصرف على البيت. غريغور سامسا اللي بيعبر فيه بالواقع كافكا عن نفسه باستخدامه اسم له نفس النغمة، كافكا سامسا، كان شخص متفاني وصاحب مسؤولية. 5 سنين وهو عم يشتغل مندوب مبيعات متجول، بفيق قبل الضوء وبيرجع المساء بشغلة شاقة كلها تعب وسفر، والأهم إنه ما كان يطيقها. كان بآخر الشهر يعطي معظم مصاري لأهله ويترك لحاله شيء بسيط. راح أقتبس من الرواية لتشعروا أكثر بطبيعة عمل غريغور وكيف كان هو شاعر فيه، وباعتبار ما لقيت ترجمة عربية أقنعتني راح أقتبس ترجمة عامية خاصة فيني، وراح أعرض أحد هالترجمات للاستئناس. بيقول غريغور بقلبه: يا الله شو هالمهنة الصعبة اللي اخترتها، دوارة يوم بعد يوم وعمليات البيع شي نكد على الآخر.
أصعب ب1000 مرة من الشغل بالمحل الأصلي. وفوق كل هذا لازم يشيل هم التنقل والقلق المتواصل إني ما ألحق بالقطارات، ووجبات أكل سيئة غير منتظمة، والناس اللي بتشوفهم اللي بيتغيروا باستمرار ولا يمكن يتكون عندهم مودة تجاهك أبدا. وهالفيقة بكير كل يوم شي بجنن. يا أخي البني آدم لازم يشبع نوم. في مندوبين تانيين بتلاقيهم عايشين مدللين، مثلا لما برجع على الفندق لسجل الطلبات اللي حصلت عليها بيكون هدول الشباب لساتهم عم يفطروا. يمكن لازم جرب أعمل مثلهم مع المعلم، والله لحتى يقلعني فورا. أصلا يا ريت بيكون أحسن. والله لو ماني عم أمسك أعصابي كل مرة وحط هم أهلي ببالي كنت قدمت استقالتي من زمان. كنت رحت لعند هالمعلم وبهدلته بنص مكتبه، بلكي ساعتها بيوقع من هالمكتب. لعمى ما أقل ذوقه كيف بيحكي مع الموظفين من فوق، والموظف لازم يقرب دانه على الآخر لحتى يسمعه، لأنه المعلم سمعه ثقيل. على كل حال لسه الأمل موجود. مجرد ما سدد له دين أهلي باقي شي 5-6 سنين رح أخلص وأتحرر على الآخر. أما هلق لازم قوم لأنه القطار بيمشي الساعة 5. انتهى الاقتباس. شوف هالسرد قد مألوف. يعني يمكن ما في موظف اليوم إلا ممكن يحس بهيك شي، مع أنه كافكا كتب هالكلام من 100 سنة. وبسرد تاني بيحكي لنا كافكا كيف غريغور كان ناوي يسجل أخته بالمعهد الموسيقي، يلي كان بالنسبة إلى حلم مستحيل التحقيق لأنه تكاليفه عالية كتير وأهله مستحيل يرضوا. يعني ببساطة ما في شيء بيجبر غريغور يعمل هالشي، ومع هيك كان أخذ القرار وكان ناوي يعمله مفاجأة بعيد الميلاد. هيك صار عندكم فكرة عن شخصيات الرواية. غريغور اللي حامل كل مسؤولية أهله بتفاني كبير، وأهله اللي معتمدين عليه حد التواكل. وهون بيجي كافكا وبيفاجئنا بأكثر افتتاحية صادمة يمكن بتاريخ الأدب كله، وبيقول: استيقظ غريغور سامسا بعد أحلام مزعجة ذات صباح ليجد نفسه وقد تحول في فراشه إلى حشرة ضخمة. هيك ببساطة. أنا أول ما بلشت أقرأ القصة فكرت إنه في استعارة معينة، إنه مثلا فاق مفكر حاله حشرة بس الآخرين بيشوفوه شخص عادي، أو مثلا لساته عم يحلم حلم جوا حلم. لكن تبين لا، هو بالفعل بفيق متحول لحشرة، حشرة ضخمة بحجم إنسان. الجسد تحول لكن الوعي نفسه. وهون بفرجينا كافكا الأحداث اللي رح تصير لهالعيلة مثل ما عم يشوفها سامسا اللي تحول لحشرة. الراوي تقريبا هو سامسا. هذا الموقف اللي هو التحول صار وعم يصير شيء بيشبهه كتير. شخص بيكون المعيل الأساسي بالبيت والكل بالكل، وفجأة يصاب بمرض أو جلطة وبيقعد عالة بالبيت بعد ما كان معيل. لكن الحب والشفقة والأخلاق بتساعد الأهل عادة ليتحملوا هالحالات بالصبر الجميل. لكن كافكا أخذ الحالة إلى أقصى مداها، فحول المعيل لكائن شنيع وقطع كل سبل التواصل معه، وصعب كتير مهمة الحب والشفقة وحتى الأخلاق على الأهل. فخلونا نشوف كيف صارت الأحداث وكيف تفاعل مع غريغور سامسا وكيف تفاعلوا الأهل معه. إذا قلنا بفيق الصبح بعد كوابيس وبيلاقي حاله متحول لحشرة. بفكر حاله لسه عم يحلم، لكن بيطلع على الغرفة وبيلاقيها غرفته نفسها. ورغم انه تحول لحشرة والمفروض خلص يلتهي بوضعه الجديد، الا انه بيقعد يفكر كيف بده يروح على الشغل، وانه رئيس الشغل ما بيرحم ولازم يوصل على الوقت. بيروح اول قطار بيقول يلا بلحق القطار اللي بعده، بيروح تاني قطار بيقول يلا خلص شوي وبلحق القطار اللي بعده. لكن كان جسمه الجديد عم يخونه. هون ببلشوا اهله يدقوا على باب غرفته اللي كان متعود يقفله قبل ما ينام. بعد شوي بيجي على البيت مسؤول من الشركة، يعني فينا نعتبره مديره المباشر، ليشوف ليش تأخر سامسا. وبيضوج سامسا انه ما في الواحد يتاخر دقيقه، كان فيهم يبعثوا مستخدم عادي يستفسر، مو ضروري يبعثوا كبير الموظفين. وببلشوا الاهل يتوسلوا له ويبرروا له المدير تاخر ابنهم، انه اكيد مريض وهو كتير شغيل، طول بالك عليه. وبرد المدير انه اذا ما كان المرض محرز ما لازم يعطل عن الشغل، نحن كتير بنمرض ومو كل مرضى لازم الواحد يعطل عن الشغل. وبهالاثناء بيكون سامسا عم يصارع بجسمه الجديد ليتحرك ويحرك ديات، وما على جسم ما متعود عليه، بده بس يوصل على الباب لحتى يعني يجنب اهله هالبهدله ويشرح موقفه ووضعه الجديد للمدير. طبعا مو ما بده يشرح وضعه لحتى يعطل، لا، منشان يبرر له ليش تاخر. وراح اقتبس شو كان عم يقول سامسا هو عم يحاول يروح يفتح الباب، لحتى نشوف يعني شو الحالة النفسية تبع سامسا ولأي درجة مستحوذ عليه الشغل. بيقول سامسا: يلا جاي راح افتح الباب فورا. وعكة صحية بسيطة أخرتني شوي عن القوم من الفرشة، لكني صرت منيح شوي وبتلاقيني فتحت الباب. ما بعرف شو صار لي، امبارح ما كان فيني شي، أو بالأحرى كنت حاسس حالي مو مرتاح. سأل أهلي، لكن ليش ما خبرت الشركة؟ لأنه الواحد بفكر حاله راح يصير منيح الصبح ويروح على الشغل عادي. على كل حال هالساعتين راحة خلوني صرت كتير منيح وراح ألحق قطار الساعة 8. انتهى الاقتباس. طبعا ما كان حدا عم يفهم شيء لأنه هو صار حشرة، صوته يعني فحيح ما عم يسمع، هو فكر حاله الآخرين عم يفهموه،
لأنه فهمان على حاله، لكن هن ما عم يفهموا عليه. ومن وراء الباب ما بين إذا هو يعني مريض ولا مو مريض. المهم بعد جهد جهيد بيفتح الباب، يعني بيفتحه وبيبين نصه فيه وبيشوفوا. شو بتتوقعوا يصير؟ أمه بتطوش، بيو وجهه ما بيتفسر، ومديره بيهرب مثل المجنون. مع ذلك بكمل سامسة عم يحكي ويبرر ويقول: شايف يا أستاذ، ماني عنيد، رح ألبس وضب غراضي واطلع. صحيح الواحد أحيانا ممكن يقصر عن الشغل، لكن لازم تتذكروا خدماته السابقة بهيك وضع، وإنه رح يرجع يشتغل أحسن من أول. انتهى الاقتباس. لكن هل بعد ما هرب المسؤول بيقتنع سامسة إنه صار كائن مخيف لا يصلح للعمل؟ لا، قاعد يفكر إنه يا ما كان لازم أهله يخلوه المسؤول يروح بهالطريقة، ويا ريت أخته كانت موجودة، كانت أكيد سكرت الباب ولاقت طريقة تهديله أعصابه منشان تكسبه لصفهم قدام رئيس الشركة. والطريف إنه فكر بما إنه مديره بيحب النسوان فأكيد رح يقتنع مع أخته ويضل. يعني عم فكر بكل تفصيل ممكن يساعده ويدعمه إنه يقتنع المدير إنه هو يعني وضعه مو تمام، ويبرروا له هالعذر، مع إنه هو صار حشرة، انمسخ وصار حشر. يعني حالة استحواذ كاملة تجاه الشغل والشركة والمدير، تفاصيل، حالة استعباد كاملة. هذا بالرغم من شو؟ من رغم من انه سامسا عنده رغبة لا واعية بانه ينفصل من الشركة، ما بيطيق الشغل، لكن مجرد ما شعر انه شغله بخطر صار كل همه يحافظ على هالشغل. هذا الوضع يعني كتير موظفين رح يشعروا فيه تماما. وباعتبار الاخت ما كانت موجودة، كانوا باعتينا لتجيب الطبيب ومصلح الاقفال، لأنه خاف يكون صاير لسامسا شيء جوا الغرفة. فقرر سامسا يتصرف لحاله ليقنع المدير ويضل. فدخل الصالة وراح يلحق المسؤول اللي هرول مثل المجنون. هون صحت أمه وشافيته وخافت وتفركشت بالطاولة، فأجا بيو وبلش يطرده بعصاية ليرجع غرفته، وهيك فوته بقسوة وضرب لحتى فات مدودخ على الغرفة. هون استسلم وحط راسه ونام. وبيوصف كافكا أنه فاق غريغور المساء بعد نوم عميق أشبه بالإغماء منه إلى النوم. يعني بعد هالاستسلام للأمر الواقع الجديد استطاع أنه ينام نوم عميق بلا كوابيس. يعني فينا نفهم أنه حادثة المسخ والتحول لحشرة هو وحدة من رغبات سامسا اللاواعية اللي تحققت بالفعل ليقدر يستسلم ويشبع نوم ويخلص من المسؤوليات. هون في نقطة بحب نوه عليها، أنه لما الواحد منا يكبت مشاعر مزعجة ما خلال النهار وما بيقدر يبوح فيها، ممكن هالمشاعر تكون محرمة مثلا أو مخجلة اجتماعيا، لابد يطلعها اللاوعي بالأحلام. ما في واحد منا إلا جرب هيك تجربة. وإذا الواحد ما عنده وعي بهالموضوع غالبا رح يشعر بالذنب من هالأحلام، ممكن يأثر عليه نفسيا ويفكر حاله آثم أو ملعون أو راكبته الجن والعفاريت، رغم أنه هو مجرد رد فعل طبيعي من اللاوعي لمشاعر الكبت اللي بتصير بالنهار. بسميها فرويد العودة المكبوتة، وهو أمر طبيعي كتير وما لازم ينفهم إلا ضمن هالسياق. أما بخصوص غريغور سامسا، لما بيذكر كافكا عبارة استيقظ من أحلام مزعجة، ممكن كان عم يحلم أنه تحول لحشرة، ولما فاق فكر حاله لسه بحلم وتفاجأ أنه فعلا هو تحول لحشرة. هلا فيكم تتوقعوا شو تتمة القصة؟ عيلة معتمدة على شخص فاقوا الصبح لاقوه متحول لكائن غريب مخيف لا يمكن التفاهم معه. طبيعي أول شيء يدوروا على طريقة لاحتواء هذا الكائن. تاني شيء لازم يشوفوا كيف لازم يدبروا أمورهم ليقدروا يعيشوا، ما عاد عندهم معيل. وعادة الله بيعين، بتمر فترة من المعاناة مع الوضع الجديد وبعدين بيتم التعود والتأقلم وتستمر الحياة. وهذا اللي بصير بالرواية، ما في شيء مفاجئ، لكن السرد اللي بيسرده كافكا آسر، كل جملة فيه تحوي عبرة، هي لوحة فنية بحد ذاتها. المهم بفيق سامسا بعد هالنوم اللذيذ، ويمكن هذه أول مرة بينام فيها مبسوط من 5 سنين. شعور لذيذ باللا مسؤولية، شعور لذيذ بالاستسلام. بفيق بيلاقي أخته حطت له قدام الباب صحن حليب عليه شوية خبز، لأنه غريغور كان يحب الحليب، لكن بيتفاجأ أنه ما استساغ طعمه وما قدر يشربه. ولما بترجع الأخت وبتلاقي الصحن مو مأكول منه، بتجيب له بذكاء وعطف وحنية عدة وجبات، شيء بايت، شيء معفن، وشيء جديد. وبما أنه صار غريغور حشرة، بيتفاجأ أنه ما بيستطعم غير الأكل البايت والمعفن. وهون بتصير الأخت تحط له وجبتين باليوم وتنظف له غرفته. هون بفرجينا كافكا جانب مهم من طبيعة غريغور سامسا النبيلة وغير الاستغلالية. بيقول: كان يتمنى لو كان بإمكانه التحدث لأخته وشكرها على كل ما تفعله من أجله، لاستطاع تقبل خدماتها بارتياح، أما بحالته تلك كانت خدماتها تجعله يتألم. فعلا الشخص اللي يتعود يعطي صعب كتير يتحول لشخص يجوز عليه العطاء، فما بالك بدون ما يتمكن حتى أنه يشكر المعطي. الشكر اللي هو نوع من رد معنوي للجميل أو الدين. على كل حال منشوف هون أنه رغم شكل سامسا المخيف
إلا أنه الحب اللي زرعه مع أخته ما راح على الفاضي وكان عم يأتي بثماره. لكن السؤال لأيمت؟ كان كل شيء بسامسا الجديد بدل على أنه تحول لحشرة. محبته للأكل العفن، قدرته على المشي على الجدران والسقف، تركه آثار دبقة من رجليه أثناء المشي. لكن ما خطر لبال حدا أنه كان قادر يفهم كل شيء حواليه. مثل ما قلت، وعيه كان نفسه، لكن الجسد اللي بيحوي هالوعي هو اللي تغير. ولا شك لو كانوا بيعرفوا أهله أنه قادر يفهمون كان تغير الحال تماما. غالبا كان تم التوصل لطريقة يكمل فيها سامسا خدمة العائلة، مثل أنه يشتغل بسيرك مثلا، أو ينعرض بمتحف تاريخ طبيعي ويصير ظاهرة نادرة ونقطة جذب سياحي وعلمي وطبي يتوافد لشوفة الزوار من جميع أنحاء العالم. وبهالحالة كانت رح تكمل سيرة سامسا طريقة تراجيدية أكثر، وكنا صرنا أكيد أمام رواية سوداوية وكابوسية أكثر من روايات كافكا. لكن كانت غاية الرواية تعرض الأحداث من وجهة نظر سامسا، من منظوره كمتفرج على انعكاسات مسخه على حياة عيلته، من دون ما يكون عنده أي إمكانية لأي مبادرات. المهم تقعد العائلة المساء لحتى تراجع أمورها المالية، وغريغور عم يسمع من غرفته من جوا. كان يقرب على الباب ليسمع، وبيتبين أنه كان باقي مبلغ صغير من تجارة الأب وعم ياخد عليه فوائد. طبعا ما كان سامسا عنده علم بالموضوع. وبيتبين كمان انه المصاري اللي كان يعطيها سامسا لاهله كل اول شهر ما كانت تنصرف كلها، وكان يدخرها ابوه. لكن هالمبلغ ما كان راح يكفي بطبيعه الحال لتعيش العائله بدون شغل، فكان الحديث عن ضروره انه يشتغلوا. بيوصف كافكا انه لما كان غريغور يسمع هالكلام كان يرمي نفسه على الاريكه من شده الانزعاج، والخجل يسري في بدنه سخونه من فرط الشعور بالخزي والاسى كلما سمع اهله يتحدثون عن ضروره كسب المال. انتهى الاقتباس. لكن لما عرف انه في مال متوفر وفوائد خفف هالشيء من شعوره بالذنب، يعني على الاقل عرف انه اهله مو على الحديدة. لكن السؤال ليش اصلا ليحس بالذنب والخجل؟ هو اساسا شو غلط؟ الحقيقة هو شعور بالذنب بسبب حالته، مو لانه عمل شيء غلط. هو حاسس بالذنب لانه صار ضعيف ومكسور. هذا الشعور المؤلم اللي بيرافق اللي عندهم ضمير وبيحسوا بالمسؤولية تجاه غيره، انه بدل مو الاخرين يشعروا بالذنب تجاهه لأنه اتكالهم الزايد عليه كان أحد أسباب وصوله لهالحالة، هو اللي عم يحمل هالشعور بالذنب. لكن من ناحية تانية ما منع هذا الشيء سامسا يفكر ويخطر له أنه لو كان بيعرف أنه مصرياته كان عم يتوفر منها كان دفع منهم لرئيسه بالشغل ليسدد جزء من دين أبوه، وبهالطريقة كان ممكن يخفف من المدة أو بالأحرى المحكومية اللي كان عم يقضيها بهالشغل القاتل. لكنه رجع قال لحاله منيح ما عرفت فيهم لأنه تدبير بيه هو الأفضل. وكأنه جزء الإيثار فيه عم يرد على الجزء الأناني وعم يقول له أنه تصرف أبوه الأناني كان هو الصح. فعلا هدول اللي عندهم إيثار تجاه الآخرين بتلاقي الواحد منهم بيكون وضعه صعب وبيزعل، وبيجي بيزعل على ناس وضعهم أحسن من وضعه، وإذا اشتكوا له بينسى همه وبيقعد يحاول يساعدهم رغم أنه هو اللي بحاجة لمساعدة. المهم صاروا أهله يشتغلوا. الأب اشتغل مستخدم ببنك، وأخته صارت بائعة بمحل تجاري، وحتى الأم بلشت تشتغل بالخياطة من البيت لمحل أزياء. ومنلاقي سامسا مستغرب كيف أبوه اللي كان عطول تعبان وما له حيل يتحرك صار نشيط وممشوق وكأنه دبت الحياة فيه من جديد. وأخته اللي كانوا مفكرينها مدللة وما خرجة شيء صارت تشتغل بالنهار وبالليل تتعلم فرنسي لحتى تطور حالها وتلاقي شغل أفضل. وهون في عبرة كبيرة: إذا كنت أب وعم تعمل كل شيء عن ابنك تذكر إنك بتربيه أحسن إذا خليته يعتمد على نفسه. وإذا كنت أم ومقيدة حالك بالبيت وبتعملي كل شيء عن أولادك ومفكرة إنه أولادك ما خارجين يتركوا لحالهم بالبيت مثلا، جربي خفي عنه وشوي شوي بتلاقي أحوالهم ماشية، أنت الكسبانة وهن كمان. وإذا كنت معيل وعلى طول شايل الهم كله ومفكر إنه اللي حواليك لا يمكن الاعتماد عليهم وإنه إذا صار لك شيء رح تخرب الدنيا ويموت الجوع، جرب أعطيهم فرصة، جرب خد استراحة، أعطي حالك فرصة ولو أسبوع أو شهر، وبتشوف إنه الحياة رح تستمر، رح يلاقوا الحلول بحضورك وبغيابك، لأنه الاتكال بيعلم الكسل. نرجع للرواية. واحدة من الأحداث المهمة بالرواية، وبعد شهرين من حادثة التحول بتلاقي الأخت إنه غريغور عم يستمتع بالمشي على الجدران والسقف، فبتحاول تفضي له الغرفة وبتطلب مساعدة الأم اللي كانت لهلق ما دخلت لسه على الغرفة، وبتنبسط الأم لأنه كانت حابة تشوف ابنها. وكان سامسا يتخبى تحت كنباية كل ما دخلت أخته حتى يجنبها مشقة شوفته القبيحة. ولما فاتت أمه حاول يتخبى على الآخر منشان ما تخاف أمه، لكن لما شافهم عم يفضوا كل شي بالغرفة حاول ينقذ لوحة معلقة على الحيط كانت بتعني له، فتسلق الحيط وحاوطها منشان يفهمهم إنه هذه ما تشيلوها، هي بدي إياها. ومجرد ما شافته الأم أغمي عليها فورا. راحت الأخت تجيب كحول لتفيق الأم. هون بيشعر سامسا إنه لازم يساعد، بينسى حاله إنه حشرة مخيفة وبيتغلب عليه حس المبادرة،
وبيروح على الغرفة وبيزحف على الغرفة ليساعد. هون برن الجرس وبتروح الأخت تفتح الباب، بيكون الأب جاي من شغله، فبتبكي البنت وبتقول له غريغور فلت من غرفته وأمي أغمى عليا بس صارت هلق منيحة. هون قبل ما يفهم الأب الموضوع بفكر إنه سامسا هو السبب، فبيجن جنانه وبيمسك تفاحات من صحن على الطاولة ويبلش يرميها على سامسا، ووحدة من هالتفاحات تنغرس بظهره، وبيضل الأب يرمي التفاح حتى تجي الأم تتوسل له إنه يوقف، وبيرجع سامسا مهزوم مكسور الخاطر على غرفته. هون بيسترسل كافكا استرسال رائع وبيوصف فيه الأب كيف استأسد عليه وبيقول: أهو نفس الشخص الذي كان شبه عاجز الآن يقف وقفة محكمة، يلبس بدلة مرتبة زرقاء بأسرار مذهبة. طبعا الوصف هون متأثر بصورة كافكا عن أبوه الحقيقي اللي كان معروف بقسوته، وكانت علاقة كافكا فيه مضطربة كتير. وطبعا ما في شك انه في ظلم لصورة الاب بهالتوصيف، لكن هذا بيعكس معاناة كافكا العميقة مع تسلط والده. ظلت التفاحة مغروسة بظهر غريغور وسببت له إعاقة شبه دائمة، ما عاد يقدر يتسلق على الجدران وحركته نفسها صارت صعبة وبطيئة، وبعدين صار يقضي أيام بطولة دون نوم تقريبا. ومع ذلك كان يتخيل بطريقة مؤثرة بأنه يوما ما رح يتمكن من الإمساك بزمام أمور العائلة من أول وجديد مجرد ما انفتح الباب. يعني أحيانا الواحد بيفكر، يعني خياله وإحساسه بالمسؤولية بيفكره رح يكون أقوى من جسده، لكن ما في الواحد يتجاوز جسده اللي ممكن يخونه. وبعدين بتصير الأخت تمل وتتعب وتبطل تهتم بسامسا. صارت آخر فترة قبل ما تروح على الشغل تدفش له برجلها صحن فيه أي أكل شو ما كان، والمساء تسحب هالأكل بمكنسة دون ما يفرق معها إذا كان أكل منه أصلا، وهو غالبا ما كان ياكل شيء. وصارت تهمل تنظيف الغرفة حتى توسخت بالغبرة والوسخ. وفي مرة من المرات قامت الأم بعمل تنظيف شامل ودقيق لغرفته، لكن الأخت لما رجعت المساء من الشغل وعرفت بهالموضوع انزعجت كتير وجنت وبهدلت الأم على هالفعل. ما وضح كافكا السبب غير انه استبداد الاخت بتنظيف الغرفة او تركها على حالها. هون منشوف تحول شديد بموقف الاخت. شو كان يقصد منه كافكا؟ هل رصيد الحب والشفقة استنزف نتيجة تعب الاخت؟ وشو سبب تسلطها ومنع الام اساسا من انها تنظف غرفة سامسا؟ اذا هي ما قادرة تنظف ليش ما بتخلي امه تنظف وتقوم بمسؤولية اطعامه او تنظيفه، او تقوم هالمسؤولية الصعبة اللي كانت هي عم تعملها، باعتبار انه خلص هي فرطت وتعبت. بعتقد انه هالسلوك مفهوم الى حد ما، انه الاخت هي كانت شايله كل مسؤوليه اخوها طول الوقت ومن حقها تتعب، فلما بتيجي الام تنظف رح تشعر البنت انه هالشيء قلل من قيمه تعبها السابق، انه كل شيء اشتغلته راح على الفاضي، ما حدا رح يتذكر تعبها ورح يتذكروا شغل الام وتعبها، ورح تاخذ امها مكانها بهالدور المهم اللي كانت هي شعور بتحقيق الذات، شعور باهميتها، كانت هي عم تشتغل الشغل. وهون نقطة مهمة بالتعاملات الإنسانية يمكن الوقوف عندها، كيف صارت الأخت من شدة الاستنزاف والإنهاك العاطفي لا قادرة ترحم ولا تخلي إمها ترحم. وبيفقد غريغور الاكتراث بنفسه، صار يقضي معظم الوقت لابد ومهمل تماما، وبيأجروا أهله غرفة بالبيت ل3 مستأجرين ليزيدوا المدخول المادي. وفي يوم من الأيام بيكونوا هالمستأجرين عم ياكلوا بالصالة وبيسمعوا الأخت عم تعزف على الكمانجا بالمطبخ، فبيبدوا اهتمام. بيجي الأب بيدعو البنت تعزف عندهم بالصالة وبتبلش تعزف، وبيكون سامسا عم يراقب وبيقرر يزحف على الصالة ليسمع عن قرب. وهون استرسال آخر بيقول: منذ وقت وبشكل لم يكن يستغربه هو أصبح لا يحرص كثيرا على مراعاة الآخرين، علما أن تلك المراعاة كانت في الماضي من دواعي فخره، رغم أنه الآن تحديدا لديه الكثير من الدوافع للمراعاة والتخفي عن الأنظار، فقد كان مغطى بالغبار بالكامل، مليئا بالأوساخ وبقايا الطعام المعلقة بجسمه أثناء الزحف. وصل إلى مرحلة غير مبالي بأي شيء، لا ينظف نفسه كما اعتاد أن يفعل. وبهذا الوضع تقدم داخل غرفة الجلوس النظيفة تماما، ورغم أنه أخته كانت عم تعزف عزف كان شايفه كتير حلو، لكن مل المستأجرين وفقدوا الاهتمام وصاروا يتسلوا بالتدخين. وهون شعر بالضيق من أجل أخته وحس أنه الوحيد اللي بيقدر قيمة عزفها. ويوصف كافكا شعور غريغور وتخيلاته باسترسال آخر رائع بيقول فيه: وعقد العزم على أن يتقدم بلا تردد حتى يصل إلى حيث أخته، وأن يجتذب تنورتها مصحوبة بكمانها، إذ ما من أحد هنا يقدر عزفها مثل ما يفعل هو. وكان مبتغاه ألا يتركها تفارق غرفته بعد الآن، على الأقل ما دام حيا، وللمرة الأولى فإن منظره المرعب سيكون نافعا، وسيحرص على أن يكون عند كل أبواب غرفته في نفس الوقت، ويصد المعتدين بأن يفح في وجوههم. لكن اللي صار أنه هو ماشي بالصالة نحو أخته بينتبه له واحد من المستأجرين وبيبهدل الأهل أنه مخباين علينا أنه هذا المخلوق ساكن جنبنا، راح نترك بكرة البيت
وما رح ندفع شيء وأصلا يمكن نشتكي عليكم. هون بتشوف أخته وكمان بترتعب منه وبتبعد عنه وبتنفجر بغضب وبتقول لازم نخلص من هذا الوحش، عملنا كل شي فينا نعمله وما حدا في يلومنا، لازم ننسى انه هذا غريغور. لو كان هذا غريغور كان أدرك مأساتنا واستحالة الحياة معه وكان مشي منه لحاله، على الأقل كان خلانا نعرف نعيش ونتذكره بالخير. أما هلأ فهالحيوان عم يطاردنا ويطرد المستأجرين ويبدو حابب ياخد شقة لحاله وينومنا بالشارع. حالة تخلي كاملة. اصطدمت أحلام اليقظة عند غريغور بأقصى واقع وأدرك أنه انتهى كل شيء وزحف ليوصل لغرفته بأسرع ما يمكن. هون منشوف كيف غريغور استسلم بعد ما شاف ردة فعل أخته واستوعب أنه ما حدا بده منه شيء، لا تعاطف ولا حب ولا أي شيء، وأدرك أنه ما عاد قادر يقدم أي شيء ووجوده صار عبارة عن ارتكاب مستمر للآثام والذنوب. بيقول كافكا راح اقتبس بتصرف: وبعدما دخل في الظلام بدأ يفقد الإحساس بكل الآلام وحتى بالتفاحة المهترئة المنغرسة في ظهره والمنطقة الملتهبة حولها المغطاة بالغبار، واستذكر عائلته بحب وحنان، وكانت فكرته ضرورة اختفائه قد أصبحت أكثر ترسخا لديه ربما منها لدى أخته. واستمر بتأملاته الغامضة في حال من السكينة حتى الساعة 3 صباحا، وشهد الضوء بدأ ينتشر في الخارج، ثم سقط رأسه أرضا ولفظ في وهن آخر أنفاسه. انتهى الاقتباس. هون منشوف انه غريغور قرر بشكل لا واعي انه يموت، ولانه طيب القلب بيسامح الكل وبيتصالح مع حاله ومع اسرته، وتتغلب نزعة الخضوع عنده على نزعة التمرد فبيخضع وبيموت. ولا شك انه كتار منا بيعرفوا ناس يأسوا من الحياة وباعوا الدنيا واشتهوا الموت وتمنوه وما طولوا حتى ماتوا بالفعل. بعد ما بيموت غريغور تجي الخادمة تكنسه مثل القمامة وبيطرد الأب المستأجرين، وبتطلع العيلة مشوار مستمتعين ومتفائلين بالمستقبل مع التخطيط للانتقال لبيت جديد أصغر وأرخص وأنسب، وتلاقي البنت شي عريس وبدت الحياة جميلة بنظر من جديد. وهيك بتنتهي الرواية القصيرة نهاية مؤثرة بدون شك، لكنها تطرح أسئلة عميقة وقاسية حول العلاقات الإنسانية وقيمة الإنسان بالمجتمع. مثلا، هل بيفقد الإنسان قيمته تماما بمجرد فقدان القدرة على العطاء؟ هل كل العلاقات بما فيها الأسرية تعتمد فقط على المصالح المتبادلة؟ هل من الحكمة أنه يعيش الإنسان حياة قاسية ليحقق رغبات وأحلام الآخرين؟ شو هي الحدود اللي بتكون عند التضحية مقبولة؟ هل كان ممكن الأهل يتحملوا غريغور لو تم تقدير تضحيته بشكل حقيقي؟ أم التحمل وصل لمرحلة مستحيل؟ بخصوص الوظيفة، ألا يجب أنه يتم النظر إلى الوظيفة ضمن حدود أنه هي عمل لكسب العيش ومو حالة سجن أو تعذيب أو استحواذ؟ اللي عم يشتغل وظيفة بيكرهها بظروف ما بتناسبه حتى لو كانت بمكتب مكيف، ألا يجب أنه يتمرد على هالأسر ويجرب شيء جديد ممكن يكون أفضل؟ راح أترك هالأسئلة مفتوحة للنقاش، ويا ريت كل واحد عنده تجربة مفيدة بأفكار الحلقة يشاركنا فيها. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء.